السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ اليوم فيديو جديد وحلقة جديدة. اليوم الحلقة الحلقة صراحة شباب تذكرون نشرت فيديو شورت. قلت لكم انه اليوم الجمعة الفات اللي هو اليوم الجمعة اليوم الثاني من 2026 قلت لكم انه راح انزل فيديو مع الكواكب. واسف شباب انا ما نزلت فيديو مع الكواكب لان صار عندي شغلة، فاضطريت انه اجله على الاسبوع الجاي. وبدالها راح اليوم اسوي لكم مشروع كهربائي حساس للنار، اللي هي مو نار، الاشعة مال النار اللي هي هاي تحت الحمار يستشعرها. تعال شو رايكم بهاي الكرة مال الكهرباء؟ المهم شباب هسه راح نبدي نشتغل. طبعا نربط هذا ينربط اللي هو حساس النار، حساس اللهب. اول ما يصير هيك شي النار تجي، هسه هاي النار شوفوها اول ما تجي هنا يمه طوط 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 نقوم نطوط. هذا بزر صوتي يعطي صوت، يطلع صوت على مود طوط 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 تعمل بيه. وهذا اردوينو اونو ايزي بلوج، اللي هو الاردوينو اللي يعني ايزي، يعني سهل، ايزي بلوج سهل. هسه بس راح اجيب الوايرين، وايرات اثنين واجي. طبعا كل سهل الجهاز طبعا كل سهل. هسه هذول وايرات اثنين. اذا ملاحظين تشبه مال نت، شوفوا تشبه مال نت مال راوترات. البزر يتركب يروح وين؟ على دي 3 ودي 4. دي 3 اوف، دي 4. حساس النار يجي دي 2 اوف، اي 6 اوف، اي 7. هذا هيجي يتركب. هسه نجي شباب على البرمجة. اول شي طبعا راح نحطه، راح نوصل الفيشة مالتي بالحاسبة عشان البرمجة بدون الفيشة. طبعا يو اس بي او يعني يو اس بي بي المنفذ هذا يو اس بي بي يتركب عليه. هذا يو اس بي بي ركبناه ويجي يتركب وين؟ بالحاسبة. شيل هذا. حلو هسه احنا ركبناه. هسه لو ملاحظين هو مشتغل، بس الكود برمجة بعد ما طالع. راح ابرمجه طبعا. هسه حاليا راح ابرمجه وانتوا هسه راح تشوفونه قدامكم، بس هسه راح اعرض لكم الشاشة. اوكي شباب هسه طبعا نبرمجه. هسه نجي على هذا اللي هو الكود مالته، نجي نحطه، نسوي له هيجي تحديد الكل، وينه سيلكت ال، نسوي له من هنا كوبي. نجي نطب على فايل اردوينو بي تي اي ام فايل، نجي نطب على اردوينو اي دي اي. حلو نجي نسوي هاي كلها. شوفوا هيجي تحددوها سووها. مو مشكلتها هاي ما تتحدد كلها، لازم انت تحددها بيدك. نسوي لها وينها ها وهوبا احذف اسويها كلها، لازم احددها. مسافة صعبة صارت ليش؟ حلو هسه نجي نسوي له من هنا بيست. هذا الكود كله نسوي سيلكت بورد، نشوف هذا يو اس بي كوم سيريال يمكن بورد يو اس بي، بس لازم من ناخذه نختاره. بعدين نطب هنا نتأكد هل هو اوكي. هذا نسوي له اوكي. هسه نجي نشوف هل الكود مالتنا صحيح، او يعني هل البرمجة مالتنا صحيحة. طلع لنا كتابة بيضاء يعني صحيح. اذا طلع لنا كتابة حمراء وحددن، اذا طلع لنا كتاب حمراء معناته الكود غلط. راح يحدد لك المناطق اللي بيها الكود الغلط وتصححها. وهسه نعطيه برمجة. صار ايرور، اي صار ايرور ليش؟
ما ادري صراحة، بس ايه صحيح. شوف والله السنوجة قاعد يصير ايرور. ليش؟ يلا عادي، خلينا نجاوب نشوف. صراحة مبينة هي اكو ايرور عبالك. لا والله مو ايرور صارت. هسه راح اشوفكم شباب. هسه شباب اول ما برمجناه، بس خلنا نطلع الساعة شوية لأن نحتاجها. حلو. اول ما برمجناه هسه لو ملاحظين شوفوا شوف هيجي جدا حجيبوها من بعيد طوط قبل. اي شوي سحاب بدت تحتار. المهم قبل تحسست شو والله همين اشياء تحت حمار مو لهالدرجة. المهم شفتوا هالشيء غبار. كلش مضبوط الجهاز، اي كلش مضبوط الجهاز، يعني بحيث يعني والله انتم تحتاجونه بالبيت دائما. اتمنى هذا الفيديو عجبكم، لان بهالفترة كلش منتشر الحرائق بالعراق. فإن انا سويت هذا المشروع يمكم قدامكم، يعني على مود اذا عندكم هيك اغراض تسوونه وتستخدمونه ببيتكم، لان كلش هذا ضروري الجهاز. يعني تخيلوا بس انتم قاعدين هيك ببيتكم فجأة يصير حرائق وانتم ما تدرون بيه، هذا ينبهكم. فانصحكم تسوونه. وللمعلومة بس تقدرون تربطونه على مثلا تجيبون واير تمدونه تقصونه وتربطونه بأي مكان يعجبكم بالبيت، أي جلوب أو مثلا جيبوا هاي السماعات الدي جي ركبوا عليها هذا الجهاز، يصير من يتحسس مو بس يطلع هذا الصوت الضعيف، لا يطلع تو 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 مع صوت عالي. ايه شباب اللي وصلنا لنهاية الحلقة. إذا عجبتكم الحلقة تنسون لايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. والآن ما أطول عليكم، سلام عليكم.